بإذن الله النهاردة كده مع بعض هنعمل كريب بطريقة سهلة جدا جدا. كريب اقتصادي هنعمله بالمية، هنعمله من غير حليب وطعمه حلو جدا جدا بمقادير بسيطة ومتاحة في كل بيت. ان شاء الله وصفتنا النهاردة متأكدة هتعجبكم جدا جدا، وعايزة اقول لكم الطعم يا جماعة رهيب. نبدأ كده في وصفتنا على طول ونشوف عملناها ازاي. بس يا ريت قبل ما نبدأ لايك وشير لمطبخ دعاء سليم، ويا ريت لو مش مشتركين في القناة يا ريت تشتركوا فيها وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد مني. اول حاجة هنبدأ بيها معايا كده 4 اكواب من الدقيق. اي كوباية هتستخدميها مفيش مشكلة خالص، المهم الكوباية اللي هنعاير بيها الدقيق هي الكوباية اللي هنعاير بيها المية. يبقى معايا كده 4 اكواب من الدقيق. هضيف عليهم معلقة كبيرة من السكر، وهنضيف دلوقتي عليهم ربع معلقة صغيرة من الملح. انا هنا يا جماعة في الوصفة لا هستخدم لا خميرة ولا بيكنج باودر، تمام. ودلوقتي هنضيف عليهم كيس فانيليا، وبكده تبقى المقادير الجافة جاهزة كده تمام معانا. هنبدأ دلوقتي نضيف ايه المواد السائلة. المواد السائلة عبارة عن ايه؟ عبارة عن 5 اكواب من المية. هحط دلوقتي معاكم 4 اكواب من المية، والكوباية الخامسة هخليها كده ايه للاخر. طبعا يا جماعة انا هحتاج ال5 كلهم، بس انا حبيت اسيب الكوباية الخامسة على حسب نوع الدقيق. في دقيق بيشرب السوائل وفي دقيق لا، تمام. بس هي خدت ال5 اكواب كلهم. كده بضيف 5 اكواب من المية زي ما قلت لكم. دي كده الكوباية الخامسة هركنها على جنب، وهتشوفوا معايا هنحتاجها واحنا شغالين. ودلوقتي هضيف كده معايا معلقتين كبار من الزيت، معلقة الأكل الكبيرة، ومعايا كده 4 بيضات، ومعانا 4 معالق من الزبدة السايحة. ممكن زبدة وممكن سمنة، المتاح عندك مفيش مشكلة خالص. وهبدأ كده أقلبهم بالمضرب اليدوي. طبعا يا جماعة ممكن ناخد المقادير دي كلها في الخلاط مفيش مشكلة خالص، بس أنا حبيت النهاردة أشتغل كده بالمضرب اليدوي عشان لو في حد مش متاح عنده خلاط. هنحتاج المية زي ما قلت لكم. أنا ضفت كده نص الكمية وبدأت أقلب، وبعد كده هضيف باقي الكمية. الخليط يا جماعة لازم يكون معانا خفيف، ودلوقتي هوريكم القوام بتاعه. كده خلاص انا قلبت الكمية دي كويس جدا، وهحتاج باقي المية. هبدأ اضيفها بالشكل ده، وهقلب برضو لحد ما اتأكد كده ان كله اندمج مع بعضه. ولو في تكتلات يا جماعة ما تقلقوش خالص، لان احنا هنصفي الخليط ده معانا. ما ينفعش نسيب الخليط بالشكل ده، لازم نصفيه عشان اكيد هيكون فيه كتل. هجيب كده بولة تانية واحط كده عليها المصفى، وهبدأ اصفي الخليط بتاعي. طبعا لو هتضربيه في الخلاط ممكن ما تحتاجيش ان انت تصفيه، بس انا حتى لو ضربته في الخلاط سواء عملته بايديا او في الخلاط بحب برضو اصفيه، منع لوجود اي تكتلات في الخليط معايا. كده خلاص انا هصفي الكميه بتاعتي كلها بنفس الطريقه اللي شفتوها معايا دي. كده تمام جدا، الخليط بتاعنا يعتبر كده جاهز. ده كده القوام بتاعه المظبوط، شايفين شكل الخليط معانا كده حلو جدا. في المرحله دي هاخد كده معايا 5 مغارف من المغرفه اللي انتوا شايفينها دي، هركنهم كده على جنب. ليه بقى يا جماعه؟ لان انا هعمل النهارده الكريب بالشوكولاته، فهخلي جزء كده ابيض والجزء التاني هخليه بالشوكولاته. لو مش عايزين تعملوا الشكل اللي انتوا شفتوه معايا في البدايه مفيش مشكله خالص، هتخلوا الكميه كلها زي ما هي. بس الشكل اللي احنا عملناه ده كسر معانا اللون وعطى شكل حلو جدا، وفي التقديم برضو شكله حلو قوي. فانا هنا هشيل 5 مغارف بالشكل اللي هتشوفوه معايا ده. والكميه البيضه دي هبدا كده ايه اغلفها بكيس او مثلا اغطيها بغطا، وهسيب الخليط يرتاح معايا اقل حاجه نص ساعه، وبعد كده نبدا نشتغل فيه على النار مباشره. كده خلاص انا شلت الكميه بتاعتي ايه المطلوبه. دلوقتي الكميه الكبيره هنعمل فيها ايه؟ هنبدا نحط دلوقتي عليها معلقه كبيره من الكاكاو الخام الغير محلى، تمام. معلقه كبيره بالشكل ده، ولازم ننخل يا جماعه الكاكاو معانا، ما ينفعش نضيفه مباشره. لو ضفتي الكاكاو على طول بيكون فيه كتل، حتى لو حطاه في التلاجة برضو بيكون فيه كتل. انا جايباه من التلاجة وبرضو فيه كتل، تمام. فلازم نقلبه كده كويس جدا بحيث يكون ناعم معانا تماما، وما يبقاش فيه اي كتل في الخليط معانا. فببدا انخله بالشكل ده، وبعد كده هبدا اقلب الخليط عادي جدا. كده خلاص انا حطيت كميه الكاكاو بتاعتي زي ما قلت لكم، معلقه كبيره، معلقه الاكل الكبيره، معلقه هرميه. وهنبدا نقلب الخليط معانا لحد الكاكاو ده ما يختفي معانا تماما. هشوف دلوقتي شكله هيكون عامل ازاي. وبرضه هسيب الخليط ده يا جماعه يرتاح لمده نص ساعه. بعد نص ساعه هوريكم شكله هيكون عامل ازاي. ده بعد ما عدى عليه كده نص ساعه هنبدا نشتغل دلوقتي ايه على النار مباشره، نبدا نسوي الكريب بتاعنا. شايفين قوامه ما شاء الله حلو جدا جدا. اهم حاجه دلوقتي ان انا عندي كده علبه كاتشب، ده الخليط اللي هو الابيض، ببدا اقلبه برده كده قبل ما احطه في علبه الكاتشب. طيب ما عنديش علبه كاتشب يا دعاء اعمل ايه؟ ممكن تحطي في كيس تلاجة وتفتحي فتح صغير قوي وتبداي تعملي الشكل اللي انا عملته، بس مش اكتر من كده. دي علبه كاتشب اكيد متاحه في كل بيت، يعني بنجيب لاولادنا الكاتشب، فايه احتفظي بيها بتنفع في حاجات كتيره قوي. هحط الكميه بتاعتي زي ما انتم شايفين كده في العلبه، وهركنها على جنب. هنشتغل الاول في الكميه اللي هي بالشوكولاته، وبعد كده نشتغل في الكميه البيضه. هتشوفوا دلوقتي معايا على النار هعمل ايه بالظبط. كده تمام جدا، الخليط بتاعنا جاهز. دلوقتي معايا منديل، انا مجرد المنديل ده يا جماعه حطاه كده في زيت، وببدا ادي للطاسه مسحه زيت.
مش اكتر من كده. ودلوقتي هناخد كده بالمغرفه معانا، ونبدا نحط كده معانا في كل طاسه مغرفه، يعني كل مره هنحط مغرفه سليمه، وابدا كده اوزع المغرفه معايا، بس مش اكتر من كده. بخلي النار معايا متوسطه بحيث الكريب يستوي معايا. واول ما تلاقيه كده استوى معاكي وخلاص العجين اختفى كده من على الوش، اعرفي ان هو كده تمام استوى. كده العجين بدأ يختفي معايا بالشكل اللي انتم شايفينه ده. كده الكريبايه يعتبر معايا خلاص كده استوت تمام. هبدأ دلوقتي اطلعها من الطاسة عادي جدا. شايفين شكلها معانا كده خلاص بتطلع معانا بكل سهولة. ببدأ اقلبها على الجهة التانية كده تمام، بخليها تستوي على الجهة التانية، وبعد كده بحطها على فوطة يا جماعة، ولازم اغطي بفوطة. بعمل كده معاكم واحدة تانية برضو يا جماعة. كل مرة بدي مسحة من الزيت عشان الكريب ما يلزقش معايا في الطاسة، وببدأ اوزعه بالشكل ده. وزي ما قلت لكم مجرد كده ما العجين يختفي معاكم كده يبقى تمام جدا. دلوقتي هنبدأ نعمل الكمية اللي هي البيضة. ببدأ اعمل خطوط بالشكل اللي هتشوفوه معايا ده. طبعا الشكل اللي انا عملته ده يا جماعة مش شرط خالص تعملوه، ممكن تعملوا اي شكل انتوا عايزينه، ممكن تعملوا شكل دواير، اي شكل انتوا بتحبوه اعملوه، مفيش مشكلة خالص. المهم يا جماعة الكريب واحنا بنسويه بنطلعه على فوطة وبنغطيه بفوطة، سواء الكمية دي اللي انا هعملها البيضة او الكمية البني. دلوقتي بعد ما عملت الشكل معايا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، هنبدا دلوقتي نرفعها معانا على النار برضو على نار متوسطه. واول ما الاقيها كده معايا شايفين بالاسباتيوله كده بلاقيها كده خلعت من الطاسه، ببدا احطها كده معايا على فوطه مطبخ بالشكل اللي هتشوفوه معايا ده. كده تمام جدا. ببدا بس كده اظبطها معايا، وعايزه اقول لكم بتبقى طريه وحلوه جدا جدا. اهم حاجه حطوها على فوطه، مش اكتر من كده. طبعا يا جماعه انا هكمل الكميه كلها بنفس الطريقه عشان بس مش عايزه اطول عليكم. ده شكل الكريب معانا بعد ما خلصت الكميه كلها. ما شاء الله يا جماعه طري وحلو جدا جدا، وان شاء الله لما تجربوه متاكده هيعجبكم. طبعا هو طري كده يا جماعه ليه؟ عشان طبعا انا مغطياه بفوطه. طبعا معايا شوكولاته انا مسيحاها على حمام ماء، بحط عليها معلقتين زيت، وطبعا تحتيها ميه بتغلي، وكده بتسيح معانا الشوكولاته حلو جدا. هنبدا بقى نعمل السندوتشات بتاعتنا، سندوتشات الكريب. بحط كده اول حاجه الشكل اللي هو الابيض، وبعد كده بنحط كريب الشوكولاته، وهدي كده دهنه كده بالشوكولاته. الحشوه دي يا جماعه ترجع ليكم زي ما انتوا عايزين، مفيش مشكله خالص. انا بعد ما بحط الشوكولاته بالشكل ده ببدا احط اي فاكهه متاحه عندي. انا النهارده احط موز، ممكن تحطي تفاح بس طبعا هتقشريه، ممكن تحطي فراوله، اي حاجه انت بتحبيها مفيش مشكله خالص. الفاكهه اللي انت بتفضليها تحطيها طبعا. بنحط الفاكهه بتاعتنا بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، وبعد كده هبدا الف رول معايا. بالنسبه للتقديم يا جماعه ممكن تحطي لكل واحد بقى في الطبق بتاعه، ممكن تحطي عليه صوص شوكولاته، صوص كراميل، المتاح عندك مفيش مشكله خالص. ممكن تحطي على وشه مكسرات، دي حاجه ترجع لك على حسب كل واحد ما بيحب. في ناس ما بتحبش الشوكولاته الزياده، في ناس بتحب ان انت تزودي، كل واحد على حسب ما بيحب عندك في البيت هتعملي له. هبدا الف بقى الكميه كلها بتاعتي بنفس الطريقه واوريكم الكميه بتاعتنا. ما شاء الله دي الكميه بتاعتنا كلها، الله اكبر، الكميه كبيره جدا وحلوه قوي وهتكفي البيت كله. بكده وصفتنا النهارده تكون خلصت. اتمنى تكون عجبكم، واشوفكم على خير ان شاء الله.